الحمد لله. شي مع الصوت الحمد لله. لاباس عليك؟ كنطلبكم با العزيز وقع عرقان. الله يعاونك. الله يسمح لينا بالعرق. الأب ظله بالمنزل يغنيك عن السلاح. نحن رجال ربما لا نشعر بفقد الآباء، ربما لا نشعر بفقد الآباء، نبكي يوما تلو يوم، نعم نحن لآبائنا، لكن سلوا الفتاة إن فقدت أباها. اذهبوا لأي فتاة في العالم، سلوها إن فقدت أباها كيف كان والدك لك؟ تراه ملاكا يحن، لا يقسو، لا يضرب. لو كل العالم سبب لها البكاء هو سيسبب لها السعادة، لو كل العالم أبكاها هو سيضحكها، لو كل العالم تآمر عليها سيكون هو في ظهرها، لو كل العالم أراد أن يجتثها من فوق الأرض هو سيقوم بغرسها. سلوا كل فتاة فقدت والدها لتعلموا ما معنى أب. الأب ظله في المنزل يغنيك عن السلاح. ياك تتحس بعدا مزيان اخي احمد؟ اه تتحس مزيان شويه؟ الله قرب لعندي. قلت لك واش تتحس مزيان شويه؟ تنشوف.